يجي لك واحد شعره صفر، هذاك فريد معطاوي، يقول لك كاس افريقيا في كوتيفوار وكاس افريقيا في المغرب، الشان غادي تكون احسن منهم. يا ودي شكون اللي قال لك انت الشان غادي تكون احسن؟ كاس افريقيا ديال 2025 غادي تفوت روعه، وكاس العالم غادي تفوت اروع، ودرك واش غادي تقول عاود على كاس العالم؟ يا ودي تجيو تبردعوا عباد الله في les plateaux، شبعتوهم تبرديع، شبعتوهم مقروط، شبعتوهم. الناس دات كاس العالم، الناس دات كاس افريقيا في الواقع، وانتم مازالكم في المواقع تكذبوا. الفيفا دارت، الفيفا قالت. ركوات شروقه كيفاش واش غادي تقولوا؟ لا الاخر يقول لك الراجل قوي في التراجي هذا ما اختطف، واش اختطف الفيفا اختطفها؟ يعني العالم هذا كامل. لا الاتحاد القطري من صيفط له تهنئة، يعني الاتحاد القطري بوهالي، السعودية من جبت روحها والسعودية بوهاليه، العالم كامل يا صاحبي. ولكن نتوما خرجتوا عن هذا الحقيقة. المغرب اقوى في الواقع، المغرب اقوى في الواقع. يلا كرياضيا ما وفاش ما بغيت، يلا حنا.